سلام المسيح، كيفكم؟ شو الأخبار؟ صار لي زمان كتير ما عم أطلع بفيديوهات، بس اليوم حبيت أعمل فيديو طالب منكم صلاة من أجل عفرين، إنكم تتحدوا مع بعض أو في الكنائس تتحدوا بالصلاة من أجل عفرين، لأنه كل البواب عليها يعني مسكرة، لا تركيا عم تخليه تفوت المساعدات لعندهم، لا حتى نظام الأسد، ولا حتى يعني المسلمين، يعني العرب قصدي، إنه حتى هن عم يدينوا الأكراد في مناطقهم. يعني حتى المساعدات إذا تفوت فقط رح يساعدوا المسلمين العرب. وكمان احنا لازم نصلي ونطلب من الرب هو يتدخل، هو يفتح عليهم باب ويطالعهم من هذا المأزق باختبارات عظيمة. وهيك بيكون يعني كتير كويس انه يطلعوا باختبارات، كل واحد يكون عنده اختبار شيء، يعني الرب يعني يتعامل معاهم، يفتح عيونهم. فحطوا لايك وشاركوا الفيديو لكل الأخوة المؤمنين، والسلام ونعمة.